صباح الخير الناس الكل. بونجور. اليوم الفيديو جديدة باش نحكيو فيها على دي روسيت دو بتي ديجوني، دونك دي بانكيك و فلوكون دافوان وشيا. وي البانكيكس هذوما هيلثي على الاخر، على خاطر مانيش باش نستعملوا الفرينه البيضاء، باش نستعملوا لي فلوكون دافوان و لي غرين دو شيا، وهذوما على عكس الفرينه البيضاء ما يطلعولناش الانسولين في الدم. Exactement, ما طلعوناش السكر في الدم. Donc c'est pour cela que le flocon d'avoine est healthy. Il est considéré comme un aliment excellent pour les régimes. Tu as toutes sortes de régimes. علاش خاطر ما يطلعش السكر في الدم. Donc نستعملوا في بقعة الفرينة وباش نحطوا الشيا في وسطه pour donner une valeur ajoutée للبانكيك نتاعنا. علاش خاطر الشيا فيها منافع اللي قد ما نحكي عليها شويه. دونك فيها لا فيتامين E, فيها les oméga 3, فيها beaucoup de magnésium et beaucoup de cuivre. Cuivre est un minéral اللي موجود اللي ناقصنا في الجسم نتاعنا، ونجموا نوصلوا للكميات اللازمه باستعمال زوز مغارف شيا في النهار. بيان سور معناتها نجموا نستعملوا اكثر من زوز مغارف، يعني زوز مغارف الاقليه ما اكثر ما ما نتصورش الضر جامي دو لا في. دونك كالعاده الريسيت باش تكون سهله على الاخر وما تاخذش وقت، يعني ماكسيموم درجه نعملوها. D'ailleurs, t'en نحسبوها بالكونتور سي با تري لون et elle est délicieuse surtout. هاي نبداو. دونك أول حاجة باش نبداو بيها أنو لي دو دوز دو فلوكون دافوان هذه نعتبرها اون دوز. دونك هذه لا دوزيام دوز، دونك الواحد يستعمل الدوز اللي يحب عليها، الصحفة ولا الكيس اللي يحب عليه. باش اون فا ريدوير لي فلوكون دافوان اون فارين، معناتها باش نردوهم واقعيين أكثر، هكاك يبداو عندهم اون كونسيستونس بلو سوبل. Donc, بعد ما رحينا الفلوكون دافوان، دونك دو دوز دو فلوكون دافوان. دونك باش نزيد عليهم لي غران دو شيا اللي تنفخوا بوندون 10 مينوت في الماء. دونك حطيت زوز مغارف ماكله نتاع غران دو شيا في الصحفه، عليهم 10 مغارف ماء. خليتهم اللي حتى اللي نوليو خاطرين هكا كيف سي كوم ان جيل ولاو. سا سي اوكي. دونك هادوما شحال كما قلت ماناش باش نسحقوا العظم بالكل في يعني باش تجينا روسيت فيغان ا 100%. فوالا هذه هي. دونك حطينا الشيا، تو باش نحط دو دوز دو لي دو سوجا، باش نزيد شويه في دونك هذه هي الدوز الاولى، هذه هي لا دوز الثانيه تقريب كاس ابوبري. نجم زاده كان تحب بالكيل نقول لكم ça va être 100, 110, 120 millilitres. Bien évidemment, أنا اخترت باش تكون روسيت فيغان à 100%، ما فيها كان المواد النباتية، سينون تنجموا تعوضوا الحليب هذايا بالحليب العادي. كلكو سوا معناتها دو لي دومي اكريمي ولا دو لي اكريمي، ما فما حتى دخل في الريجيم، يعني ما فماش فرق بين لي اكريمي ودومي اكريمي بالنسبة للبريز دو بوا ولا بور ميغرير، يا اوكان سوسي. دونك غادي نخلطو بني، نزيد دونك معاها مغرفة خميرة لوفور شيميك، شطر المغرفة بيكربونات دو صود. فوالا دونك ندهنو الأكواب بشوية زيت جوست باش البانكيك ما يلصقش. Très belle. دونك فوالا البانكيكس نتاعنا حضروا، مازال كان باش نزينوهم. دونك انا باش نبدا نزين البانكيكس نتاعي. باش نحط شوكولا، هذه ذوبناها في فكيكي شوكولاته ذوبناها في الميكرو. Oui, on a mis du chocolat noir, معناتها très intense فوق 72% de cacao. حطيناه dans un petit peu d'eau سامحني يا في البان ماري يا في الميكرووند. اما الحقيقه زدناه نكته حليب.
خاطرة الشوكولاتة بتاعنا. دونك فوالا. Qu'est-ce qu'on va mettre avec le chocolat? نوازيت مع الشوكولاتة حاجة بنينة على الآخر. باش نحط شوية نوازيت. أنا هذي نوازيت مرحية. Tu peux rajouter du chocolat. باش نزيد شوية شوكولاتة. بما أنها c'est un chocolat à forte teneur en cacao, donc accepté في الرégime minceur معناتها مش. فيش برشا سكر ولا مفيش سكر؟ Normalement les فوق ال 72 حتى ال 85 90 ما فيهمش السكر. Plus il y a de cacao, mieux c'est pour la santé. Bien évidemment اللي يحب يعمل بالشوكولاتة بالحليب هو حر، احنا نعطيو في دي ريسيت هيلثي، مي فما اللي يحب يعمل لا ميم ريسيت افيك دو شوكولا سكري با سوسي. دونك باش ناخذ كعبتين فramboise هكا و هكا باش نحط شوية فريز جوست. دونك فوالا كانت هذه الفيرسيون نتاعي. تو باش نشوفوا الفيرسيون تاع مدام هدى. Donc j'ai choisi avec du miel, mais c'est du miel diététique. Bien évidemment كل واحد يحط اللي يحب du miel عادي ولا du sirop d'agave ولا أنا اخترت la version miel diététique. Voilà, je vais poser quelques oui, ça glisse. Donc اخترنا des oranges معناتها تومسون خاطر فيهم حلاوة شوية, du miel, de la banane و توا pour finir juste un petit coulis de chocolat sur l'ensemble. خاطر l'association orange chocolat est délicieuse. Donc on va déguster. Oui. باش نديرو en rappelant اللي ce sont des pancakes zéro sucre فيهم كان des flocons d'avoine, des graines de chia et du lait végétal. Le seul goût sucré اللي زدناه c'est soit les fruits soit et en ce qui me concerne le miel diététique ou le chocolat fort en cacao, donc اللي هو معناتها autorisé. Donc ce n'est pas اللي حابين نوريو ce n'est pas parce que c'est diététique que ce n'est pas délicieux ولا gastronomique ولا alléchant. يعني la composition تبدلت mais le goût est délicieux. مش معناها عاملين ريجيم باش ناكلو ماكلة ماسكة. Voilà, exactement. Bien sûr, on peut rajouter des choses si on a envie, hein. لكن الداخلين ما تخليوش الشوكولا ولا العسل نجم بيان سور نزيد شويه فيهم. نجم نقول لك الكعبه ديك وي كعبة خاطر سي تري كونسيستون. فوالا صدقوني احنا مشينا على الفكره القديمه نتاع لي كريب يجيو فوق بعضهم فيك لا فارين ça. Mais sincèrement, on est une seule galette suffit largement. دونك كانت هذه الريسيت نتاع اليوم. تنجم تاكلوها فطور الصباح، هذه احسن وقت باش ناكلو فيه البانكيكس هكا. نجم ناكلو فيه petit déjeuner والا quand on reçoit des amis ou des enfants l'après-midi faire une pancake party, c'est très intéressant. Surtout تخلي كل واحد il choisit sa galette يزينها كيما يحب. ان شاء الله تكون عجبتكم. نوبلي با باش تعملوا سبسكرايب للشانل ولايكي الفيديو، واحنا ان شاء الله نشوفكم نهار الاربعاء الجاي في رسالة جديدة. سلامة.